الدولة بدها تاخذنا وتزتنا لهنيك، ما لنا رايحين معلم، بنحط نسواننا اولادنا بنحرقهم هون وخلصت، ولا بنسلم عرضنا لهذا النظام الفاسد. اشكر خبر ما في شيء مخبى، ما عاد نخاف من حدا، لا من بشار لا 600 بشار. بيوتنا راحت، املاكنا راحت، ضلينا بالشوارع. الحزب الايراني، الشرطة العسكرية الروسية، الميليشيات كلها باراضي سوريا، وين بدنا نروح نحن؟ معقول انا سلم ابني وبنتي للنظام؟ وشو بيقولوا لك الشام ما فيها شيء؟ فيها كل شيء سوريا، اعتقالات، تشليح، كل شيء، كل شيء اللي بدك اياه في بسوريا، وما عاد في شيء مخبى معلم. اشكر خبر، بيوت ما عنا، املاك ما عنا، بشار الاسد دمرنا، ولسه بيقولوا لك فلان وفلان دمرونا، لخربوا بيوتنا، لك يلعن روحه وروح ابوه. اكثر من هيك ما عاد فينا نحكي. عم نلم بلاستيك. الله لا يوفقك يا بشار الاسد، الله لا يوفقك، الله يذلك.